الشاشة. هلا شوفي، هلا شوفي، هلا شوفي، هلا شوفي، هلا شوفي، هلا. شو عملتوا؟ عياشة هاي ريتان. والله لروح عند للماما هلا. أنا ماما ريتان. لكن مين؟ انت ريتان؟ لا. انت تسنيم؟ لا. والله لروح. هي انا لماما رح عليكم انتوا الاثنين. ماما ماما ماما، شوفي ريتان وتسنيم كسروا الشاشة. شو؟ كسروا الشاشة. أي شاشة؟ التلفزيون. عم تمزح؟ ما عن جد لا. ماشي لنشوف شو عاملة؟ ولا يا شو هاد؟ لك شو عاملة؟ ريتان كسريتها. كيف كسريتها؟ باللعبة. باللعبة؟ شو بدنا نقول لأبوكي هلا؟ لكن مين بيعرف؟ هيجوز يا هيجوز؟ انتي ولا هي؟ هيجوز. أنا راح اندهله لأبوكم، ثواني. لا كيف كسريتها؟ طلع كيف كاسرينها يا أمان. يعني هلا هيك مبسوطين؟ مبسوطة؟ تمام. أنا راح، هاي ما بقى بنقدر نتفرج. طلعي كيف كاسرتيها. انتي اللي كسرتيها؟ لا ريتا، ليك هاي اللعبة هاي. هلا بهاي كسريتها ريتا؟ بعدين راحت لهونيك وكسريتها. ماشي أنا راح اندهله لأبوكم وفرجيكم. لا لا ريتا، ريتا بتعرفي كيف شو نتخبى فيها؟ أنا عندي فكرة ريتا، تعالي نشوف كيف نتخبى. يلا تعالي نطلع لفوق نشوف. أوه. لا ما في شيء نتخبى فيه. رجعنا هون. لا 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 لا، تعال غرفة محمود أحسن. إيه شغل الضوء الشاشة. شكرا نشو هو راح لكم. شكرا. وين نتخبى يا ترى؟ شكرا. إيه عرفت وين؟ إيه عرفت وين. شكرا. تعال غرفة الشريرة تحت. مش كيف نشيل هدول؟ شو رأيك نشيل هدول كل الأغراض؟ يلا بلشي نشيل. نكتب الخدة. بس بدنا نشيل هاي، حنحطها هونيك. يلا تعال تعال فوق. هاي كمان تبي رمضان. رمضان وشو هاي؟ ايه خلاص هاي لعبة. لكن هاي يعني ما تبين حالكم انت والله. لكن انا ابنتي. ايوه هاي. بدكم تشوفوا ريتا هنا؟ تعالوا نشوف شو نجيب على غرفة الشريرة. وين حاطين محمود تبعت؟ شو بيعملوا؟ وين حاطوا؟ لكن هاي نجيب التابلت. شفتوا أنا هدور بال هاي إيه حطة. وهاي لازم شوي نتشوف هون. نجيب الدفتر والألوان. ونحن نجيب هاي اللعبة هاي إلنا. شايفين؟ تعالوا نرجع. شايفين؟ شايفين؟ هدول حاطين حاطين، لكن راح حطهم هون، حطهم هون هيك. أنا راح أجيب مي. okay دي دي. يلا حبيت مي. وهون ما هيك طيب. شوفي جوا، شوفي أكلات طيبة طيبة هدوة. أنا رايحة على المطبخ، تعال شاريني. شوفوا هيك هون. تعالي وهاي أنا أكلة أكلة. هاي هاي تعالي منيح. تعالي آكل. لا أول ما حاكل، أول ما نتفرج. هلا أنا نتفرج. يلا تفضل. الدراج دي بدنا. وين وين شغله؟ وين تلو؟ شنو؟ ايش تاني؟ ما هي لعبة دي. انا بختار اللعبة. وانا؟ ايه بختار. وين اللعبة؟ وانا الشوات عين الشوار. ادور. وينه؟ يلا تعال نشوف. ادور. هلو انا بديش. لا انا وانتي. وانا هاي. تشتري من هاي؟ وينها؟ وين هاي؟ انا هانك. ما بنقدر. ليه ما بنقدر؟ ليش؟ هاي انا هلا. هلا انا حالي. انا ايه؟ ايه كمان ماوس. وتخليني دون. لا مو هاي. هدول لون. okay. هاي بعد شوي نتصور. شو رايك اول ناكل اكلات؟ okay. هات اول. لا عاد عاد. لا لا سنوبي هو سنوبي. انت كل سنوبي وانا باكل مارشميلو. okay. كل سنوبي. راح اكل مارشميلو. شهرين. ايه دادي. okay ماشي. انت رح ناكل تنتين. تنتين. شنو كيف بدنا نفتح؟ تحتي. شنو بس اسوي مارشميلو؟ وين؟ ما بيعمل. تعالي تعالي سوي مارشميلو. شو؟ تكة تكة. ليكي صورتها، ليكي صورتها. يلا تعالي ناكل مارشميلو. ايه طبعا ريحته طيبة. إيه ليكي فتحته. تعالي سوي مارشميلو. هاي بولو إيلي ما بيعمل. صوروا ريتا. إيه خلاص تعالي نختار، تعالي نختار شي شغلة إلنا لعبة. ما في لعبة. وين لعبة؟ رح نتفرج. أكيد الويدات. لا ما في فيديو. أنا أكيد اللعب توصل معي، توصل معي. ما في شيء. لا. وأمي تروح هنا. إيه. صاروا مطمئنة. مطمئنة. لك شو ما بتعرف؟ ما هلا تركتهم هون ورحت لعندها لابوك جاي يشوف الشاشة. ما بعرف. لك شو ما بتعرف وينهم؟ وين راحوا؟ كان برا. ما انا كنت برا، كيف بدهم يكونوا برا؟ ندهت له لابوك من برا من الحديقة. ما بعرف. لا حول ولا قوة الا بالله. يا الله وينهم هدول؟ ما بعرف. يا الله وينهم؟ معقول هون؟ ايه ما في حدا. لشوف هديك الغرفة كمان ما في حدا. يا ترى معقول هون بغرفة محمود؟ يا الله كمان ما في حدا. يا الله وينهم؟ يا الله ما بعرف وين بدهم يكونوا، رح شوف وينهم، رح شوف. معقول فوق؟ ما بعرف، رح انده لشوف هيك بالاغراءات. هلا اذا متخبعين فوق او شي رح يجوا فورا. يا تسنيم يا ريتال، شوفوا شو معي اكلات طيبة. وينكن؟ معي اكلات طيبة، yummy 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 yummy. ماما أكل. لا لا ما تروحي، بعدين ماما تضحك علي. لا لو احنا لو معنا حلويات. لا ما تروحي، يلا تعال، احنا معنا أكلات طيبة. ماما مشان تكمشنا. أنا بتضحك علينا. ايوه بيتفرجوا معنا. حلوين بيت. ايه هلا ما في حل غير اني اقول لهم رايحة اشتري ايس كريم، ما عم بيردوا علي. انا رايحة اشتري ايس كريم، مين بده يروح معي؟ رايحة اشتري ايس كريم. يلا رح جيب ثيابي من هون واشتري ايس كريم. رح اروح اشتري ايس كريم، رح اشتري ايس كريم. مين بده يروح معي؟ انتي هون، تعي لهون. وين ريت؟ وين تسنيم؟ هي هونيك متخباية. شو بدك انت؟ ليش اجيتي لعندي؟ بدك تروحي معي تشتري ايس كريم؟ وقعتي بالفخ. انا ما رح اشتري ايس كريم، انا بدي اعرف وين انتو. وينها؟ دليني عليها، دليني عليها لهديك. هون وينها؟ يا ليكي وين عاملين غرفة سرية. هون قاعدة؟ شو عم تعملي؟ وانا الي ساعة عم دور عليكي. يعني كسرتي التلفزيون جاي تتفرجي على التابلت؟ ايه انت وياها؟ عليكم. الي ساعة قاعدة عم دور عليكم. انزلوا كلموا ابوكم يلا. قوموا بده يعاقبكم لانكم كسرتوا الشاشة. يلا بسرعة للشوف. ليكي وحاطين كل اغراضهم والاكلات. اتركي الاكلات، محرومين من الاكلات. يلا اتركي التابلت لشوف. ما سامعة، ما رح تتفرجي. اتركي التابلت وانزلي مشان تتعاقبي تحت. يلا لشوف. لمي الاكلات، قالوا جايبين اكلات ودفتر تلوين. قوموا يلا، قوموا يلا، قوموا. الله يخليكي سامحينا كل هذا اللي عاملينه وإسا ولا شمها. يلا قوموا، قومي بدك مي. ليكي وجايبين مي ومجهزين حالهم من كل شيء. ليكي اطلعي اطلعي ولا سقلانة. قوموا انزلوا كلموا ابوكن يلا مشان تتعاقبي انت وياها. جيبي هالاكلات معك، محرومين من الاكلات كمان ولا عم بيسألوا ما كأنهم عاملين شي. هاتوا هالاكلات، هاتوا، هاتي هالاكلات، هاتي. ليكي اطلعي محضرين حالهم. انت ما انت اللي كسرتي الشاشة؟ لا عاملة حالك لا. تسنيم ليش متخباية لكن معها إذا أنت ما كاسرة الشاشة؟ أه؟ ليش؟ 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 أه؟ ليش؟ يلا قوموا انزلوا لتحت. هيك وطلعي شو اكلين وعاملين مسواين وانا عم دور عليكم. يلا اتركي، محرومين من الاكلات. يلا انزلوا، يلا روحوا قعدوا هون انطروا ابوكم ليكو جاية. وهلا شو العقوبة اللي بتحبوها ليكو ابوكم جاية؟ يلا عدوا. اسفة انتي بالذات صايرة كتير هيك عم تتلاعبي وتعملي، وانتي كمان عم تتعلمي منا. هلا شوفوا العقوبة. يلا يلا. بانا ولا سئلانة انه كاسرة الشاشة. هلا شوفي، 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 هلا شوفوا. محرومين من كتير شغلات منشان نجيب شاشة تانية. يلا لنشوف. يلا عدو هون متعاقبين، ما بتقوموا ولا بتتحركوا. يلا انا رايحة اخلص شغل جوا. يلا عدو ما في تتحركوا. ها على عاملين لي غرفة سرية ومتخبايين. ايه خليكي يلا شوفي بس تاكلي العقوبة. لو انتم محلي يا متابعين شو بتعملوا معهم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. اشتركوا بالقناة. bye bye. شايفين بدي اياكم تسنيم انه تقولوا ما تعملوا. وهيك كان فيديو. ما تحطوا اشتراك و like، ما تنسوا تحطوا لنا like، واذا ما كنتوا مشتركين بالقناة اشتركوا، حطوا بالقناة وبنرجع لكم هلا. اجت تسنيم. يلا قولي لهم bye bye.